أرحب بكم أصدقائي. معكم المختص في برمجة الإكسل جورج قصر الصوم. معلوماتنا اليوم مميزة وجديدة بالنسبة لي. أشكر الجهة التي تم وضعها في اليوتيوب وتم تنسيقها من جديد. هذه المعلومة تقول إنني عندما أقف فوق صورة موجودة في الإكسل وأكتب هذه الأسطر البرمجية لتتفاعل فوق منطقة معينة من الصورة، خلية أي اثنين تأخذ اللون الذي أنا أقف عليه. نلاحظ مثال على ذلك، إنني عندما أقف في هذه الزاوية العلوية من الصورة أخذ هذا اللون، أما عندما أقف على عين المجسم أخذ اللون الأسود، عندما أقف على دموع المجسم أخذ اللون أزرق، عندما أقف على الجسيم للصورة أخذ اللون البرتقالي، عندما أقف على الفم أخذ اللون الأحمر. إنها قريبة لمبدأ الفوتوشوب، أي صورة أستطيع أن أعرف تدرج الألوان لها. وعندما نعطي خاصية لخلية الإكسل هنا، ندخل إلى خلية الإكسل يعطينا تدرج الألوان ونستطيع أن نعرف هذا اللون ما هو التدرج له. تم تسجيل هذه الأسطر. طبعا القسم الأول خاص بتخاطب الإكسل مع جهاز الكمبيوتر والويندوز والبرمجيات الأخرى. القسم الذي تم تلوينه باللون الأخضر لم يتنفذ من قبلي، أعطى خطأ ولذلك تم إلغاءه، لكن البرمجة لم تتأثر. إنني غير خبير في هذه الأسطر، لكن البرمجة فعالة والآن سوف نراها في الملف التجريبي. الملف التجريبي تم وضع اختصار له كنترول حرف O بالأجنبي لكي يتم التنفيذ. لنستعرض الأسطر، لها 3 متغيرات. المتغير الأول يأخذ موقع الماوس، المتغير الثاني يأخذ إحداثيات الماوس من الإكس والواي، لاحظ أنها أخذت، وهنا الكرول المتغير الثالث يجمع بينهما ليأخذ مكان البكسل. بذلك نقول أن الخلية الثانية من العمود الأول أي 2 يجب أن تأخذ اللون الذي حفظ بالمتغير كرول 1. كرول 1 الذي هو أخذ نتائج المتغير الأول والإكس للمتغير الثاني والواي للمتغير الثاني. طبعا هذه البرمجيات اعتمدت على ما تم تسجيله في القسم العلمي. لنلاحظ الملف التجريبي وأرجو أن تستفيدوا من هذه البرمجيات. الآن أنا سوف أقف هنا في هذه المنطقة وأتأكد أن الكيبورد هو باللغة الإنجليزية وأضغط كنترول O. نلاحظ تم التلوين، والآن سوف أقف فوق العين وأضغط كنترول O. نلاحظ التلوين وهذه المنطقة، نلاحظ التلوين بقي الأحمر على ما أظن. فإذا إنها من النتائج المهمة جدا في برمجة الإكسل. أشكر مرة أخرى الجهة التي تم إصدارها على اليوتيوب واستفدنا من هذه المعلومات. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة ومفيدة للجميع. بأمان الله.